أهلا بكم أحبتي، هذه الحلقة رقم 360 ولا زلنا مع هدس البخاري في فرض وهنتحدث في هذه الحلقة عن هدسه في موضوع فرض الصلاة في المعراج. ودي هي الحلقة الرابعة من هدس البخاري. نستكمل نفس الرواية، يقول لك ثم علا به فوق ذلك بما لا يعلمه إلا الله جل وعلا. يعني بعد السماء السبع طلع فوق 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 حتى جاء سدرة المنتهى. وإذا الجبار رب العزة، إذا ربنا بقى قاعد في سدرة المنتهى، استغفر الله العظيم، فتدلى حتى كان منه قاب قوسين أو أدنى. استغفر الله العظيم. آيات سورة النجم بتتحدث عن جبريل هو الذي دنا فتدلى. هم هنا بقى الهدس بتاع الناس الكفرة دول بيجعل ربنا هو الذي يتدلى. فتدلى حتى كان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى الله إليه بما يوحى ب50 صلاة على أمتك. يعني فرض 50 صلاة على أمتك كل يوم وليلة، ثم هبط به حتى بلغ موسى. يعني ربنا بقى نزل له، استغفر الله العظيم، وفرض عليه 50 صلاة، وبعدين راح منزله عند موسى في السماء السابعة. فراح قابل موسى، ثم وطبع حتى بلغ موسى فاحتبسه موسى، راح موقفه، قال له يا محمد ماذا عهد إليك ربك؟ ربنا قال لك ايه؟ قال عهد إلي 50 صلاة كل يوم وليلة. فموسى قال له قال إن أمتك لا تستطيع ذلك، فارجع ليخفف عنك ربك وعنه. فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم يجيله فكانما يستشيره في ذلك، فشال يقول أن نعم ماشي اوكي روح. أن نعم إن شئت. فعلى به، يعني جبريل راح واخده وطالع تاني لربنا فوق، تعالى وتقص. فقال وهو في مكان يا ربي خفف عنا فإن أمتي لا تستطيع هذا. فوضع عنه 10 صلوات ثم رجع له، يعني بقوا 40. ورجع موسى فاحتبس، راح موسى برضه موقفه تاني. فلم يزل يودده موسى إلى ربي حتى صارت إلى 5 صلوات، ثم احتبسه موسى عند ال5. فقال يا محمد والله لقد راودت بني إسرائيل قومي على أدنى من ذلك فضعفوا فتركوه، فأمتك أضعف أجسادا وقلوبنا وأبدانا وأسماعا، فارجع إلى ربك فليخفف عنك كل ذلك. التفت ربي إلى جبريل ليشير عليه ولا يكون ذلك جبريل، فرفعه عند ال5 فقال يا ربي إن أمتي ضعفاء أجسادهم وقلوبهم وأسماعهم وأبصارهم وأبدانهم فخفف عنا. فقال جل تبارك على محمد لبيك وسعديك. ربنا كل شيء بغير رأيه، استغفر الله العظيم. قال انه لا بدل قول لدي كما فرضت عليك في الكتاب، فكل حسنه ب10 امثالها، فهي 50 في الكتاب وهي 5 عليك، فارجع الى موسى. فرجع الى موسى فقال كيف فعلت؟ قال خفف عنا اعطانا بكل حسنه 10 امثالها. قال موسى قد والله روضت بني اسرائيل على ادنى من ذلك فتركوه، فارجع الى ربك فلو خفف عنك ايضا. قال رسول صلى الله عليه وسلم يا موسى وقد والله استحيت من ربي عز وجل مما اختلفوا اليه. يعني انا انكسفت بقى كل شويه طالع ده زي رجع، يعني ارحم بقى يا راجل. قال فاهبط بسم الله، واستيقظ وهو في المسجد الحرام. اذا هنا بقى ان معناه ان المعراج كان منام، يعني صحي شاف بنفسه نايم. اذا كل بقى الكلام الهدس ده كله كان بقى منام، ده في الروايه ديت. يعني احنا هنرد على الكلام ده سريعا. اولا الصلاه مفروضه من مله ابراهيم، وده لنا كتاب اسمه الصلاة في القرآن الكريم موجود في موقعنا، وفي إثبات أن الصلاة هي متوارثة من ملة إبراهيم عليه السلام. ويكفي حتى أن ما جاء في أول ما نزل في القرآن الكريم أن هي اقرأ باسم ربك، فيها قول سبحانه وتعالى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، وفي الآخر كلا لا تطيعه واسجد واقترب. يعني إذا النبي كان بيصلي، وكان بيصلي وبعدين لأنه كانوا لا يصلي للأنبياء فكان واحد بينهى إلى آخره. يعني الصلاة كانت موجودة ومتوارثة من ملة إبراهيم، وكان الجماعة بيصلوا اللي هم أهل مكة يعني. لكن الموضوع أنهم كانوا بيصلوا لربنا وبيصلوا للأولياء، وبيجعلوا المساجد عندهم لربنا والأولياء. وربنا سبحانه وتعالى ذكر في سورة يعني سورة الجن وأن المساجد لله فتدعوا مع الله أحد وأنه لما قام عبد الله دول كاد يكون عن البدع. وفي سورة التوبة ما كان المشركين أن يعمروا مساجد الله شهدين على أنفسهم الكفر إلى آخر. يعني الصلاة متواترة ومتوارثة من ملة إبراهيم، لكن حصل فيها شرك. فأول ده حكاية إن هو فروض صلاة في المعراج، ده كلام هلس، وقالنا طبعا المعراج ما حصلش. تاني حاجة ان هم في روايات تانية في المعراج بيقول لك انه جه صلى بالانبياء في بيت المقدس. طب وصلى بالانبياء ازاي؟ وبقى امام لهم. طب صلى بيهم ازاي وهو اصلا
على حسب كلامكم إن هو أصلا لم تفرض عليه الصلاة. الموضوع الثاني بقى حكاية إن موسى بقى هو اللي فاهم أمة محمد أكتر من محمد وأكتر من ربنا. يعني موسى يقول لك لا ارجع، الكلام ده ما ينفعش. فإذا موسى بقى يعني أعلم من ربنا أو أعلم من محمد. وبعدين الأفظع من كده إن بقى ربنا سبحانه وتعالى بيردد، يعني بيتردد في كلامه، إن هو يبدل كلامه 50 بعد كده يعملون 40 بعد كده يعملون كذا كذا. هذا كله كفر، لأن الله سبحانه وتعالى يقول ما يبدل القول لدي. ده الآية 29 من سورة قاف. ولا تبديل لكلمات الله، الآية 64 من سورة يونس. ولا مبدل لكلمات الله، الآية 34 من سورة الأنعام. ولا مبدل لكلماته، الآية 27 من سورة الكهف. يا ربنا سبحانه وتعالى لا يبدل كلامه على الإطلاق. فإزاي بقى ربنا بقى موسى يقول لمحمد ومحمد يطلع وكذا وربنا يغير كلامه؟ ده كله يدل على أنهم اخترعوا إلها لا شأن له على الإطلاق برب العزة جل وعلا، واخترعوا نبيا لا شأن له على الإطلاق بخاتم النبيين عليه السلام. وهذا هو دين السنة، وبقية أديان المحمدين الأرضية كلها هجص في افتراء في كذب. وأهلا بكم أحبتي في برنامجكم اللحظات القرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.